السلام عليكم، شلونك نظري؟ وعليكم السلام، أهلين أم عبدو، الحمد لله، أنت شلونك؟ مشتقت لك، شو عم تعملي؟ تعي في شغلة بدي أحكي معك فيها. إيه بجي لعند أم عبدو أختي وجارتي، ما جيت نص ساعة وبكون عندك بإذن الله. يلا بانتظارك. أحمد يلا يا ماما قوم جهز حالك وساوي تختك. حبيبة يلا ماما وانتي كمان ساوي تختك والبسي مشان لأنه رح نروح عند خالته أم عبدو. حاضر ماما قايمة. ولك أحمد مو قلت لك جهز حالك؟ ليش ما رديت؟ رح أتركك بالبيت لأشوف. لا لا ماما حبابة خلص قايم. أقوم أضب البيت ضبة قبل ما تجي أم أحمد. عبودة زي جيب كيلو سكر من عند عمك أبو زكور وقول له بابا المسا بحاسبك. حاضر ماما. جود تعي ماما برضاي عليكي، مسحي لي الغبرة بغرفة القعدة، جاي خالتكم أم أحمد. حاضر ماما. يلا يا ماما تعالوا نقرأ دعاء الخروج مع بعض. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أذل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك انت ما في بقلبك رحمة؟ عم تضرب الولد بالشارع؟ ايش عامل لحتى تضربه كل هالضرب؟ خليكي بحالك ولا تتدخلي احسن لك. لا بدي اتدخل، ما حرام عليك عم تتقوي على طفل صغير؟ هاد ابني وما حدا له علاقة بيناتنا وبدي اربيه. اذا ابنك بتضربه خلينا ندق للشرطة يجوا يشحطوك يعرفوك ان الله حق. طولي بالك يا ام احمد، اطلعي على البيت خاطر بحل القصة. طالعة، حسبنا الله ونعم الوكيل فيك يا ظالم، عم بتربيه قلت لي والله انت بدك ترباية. دي روحي روحي حجي وطلعي على شغلتك. اهلين ام احمد، خير ليش هيك وجهك محمر ومعصبة؟ عطيني كاسة مي ابري واحكي لك. جوجو جيبي مي لخالتك. حاضر ماما. هزلي بدني، هز بدنه، والله لو ما ابو زكور مسكني لمسحت الارض فيه. مين هاد؟ واحد عم يضرب ابنه بالشارع، قال ما حدا يتدخل، قال بده يربيه. بس الترباية بالضرب قدام كل العالم، الرايح والجاي شاف ولد عم بنضرب يا علي. انت ما تحسني تتدخلي بكل شي. ايه ما بحسن، ما بصير حدا يشوف الغلط يسكت عليه. ايه والله بهاي معك حق. هاتي لنشوف شو بدك قلتي لي تعي. ايه شربي القهوة قبل. ما بتعرفي ما عندي صبر، احكي خلصيني. يا ستي قناة مذاق اتصلوا قال بدهم نعمل لهم مقدمة الفيديو الجديد. ايش طيب كل هالمرة؟ ليالي لبنان. ايه منسجل لهم ليش لا، بس اكيد كالعادة ما رح يطلع لنا شي، يا بيعطونا محشية يا برقاي يا قطعة حلو. هلا كل هالصحون اللي عم تاكليها صاروا محشية ويبرقاي، وبعدين الحق يقال طبخهم تحفة. ايه والله ما اكلت شي من عندهم ما طيب، رهيب ما شاء الله، ووصفاتهم مدوزنة، جربتها كلها ونجحت. خطرت على بالي شغلة، وين بنروح لعندهم؟ قالوا لي بكرة العصر. ممتاز، خطر ببالي فكرة أبها جاهزة للتنفيذ. خير هالضحكة بتخوفني، في من وراها بلوة. ايش هالفكرة هذه لنشوف؟ يا ستي بس نروح.